السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم على قناة الغد المشرق للشروحات. اليوم سوف نشرح طريقة جديدة للربح من الإنترنت حول تطبيق معروف اسمه جوجل. هو تطبيق صيني معروف جدا على الساحة العالمية ويربح منه الكثير، وسوف أترك لكم رابط فواصل لفيديوهات لأشخاص ربحوا من هذا الموقع. سوف نترك لكم إن شاء الله في القريب العاجل بعد أسبوع إن شاء الله إثبات السحب. عندما تستلم رابط الدعوة لتنزيل هذا التطبيق من بلاي ستور، سوف يرسل لك صاحب الدعوة رقم أو كود للتفعيل بهذه الطريقة. بعد التسجيل على الموقع التطبيق تدخل ها هنا في الصفحة الأولى من البروفايل ها هنا تضغط في هذا القسم أين توجد الصورة قرب الكاش 1.95. هذه الصورة تعلم عليها. عندما تعلم عليها تظهر لك هنا عوض ماي ترانزاكشن، تظهر لك صورة لأول مرة بهذا الشكل انفيتيشن كود، يعني أول لربح 2000 نقطة كما ترى بالأصفر ها هنا. لربح هذه 2000 نقطة يجب أن تدخل انفيتيشن كود، يعني صاحب الدعوة الذي أرسل لك سوف يرسل لك كود عند إدخاله ها هنا، لأن التطبيق لا يعتمدك إذا دخلت من الإنترنت دون أن تكون مشترك عن طريق شخص آخر، لأن هذه طريقة الربح. كل واحد يرسل دعوة لأصدقائه حتى يتسجلوا عبر رابطه والحصول على 2000 نقطة. عند الدخول على الانفيتيشن كود، عند الضغط عليها سوف تظهر لنا صفحة هكذا انفيتيشن كود. تلصق يعني هذا الكود المرسل إليك وتضغط على confirm ها هنا. ثم عندما تضغط على confirm سوف يتحول هذه 2000 نقطة إلى النقط الموجودة عندك في الداشبورد. إذن هذه طريقة التسجيل. أثناء التسجيل يمكن أن تسجل سواء بجيميل تبع جوجل أو بالفيسبوك أو برقم الهاتف، وأنا أنصحك أن تسجل بالجيميل، لأنك عندما تسجل بالفيسبوك وإذا قدر الله ما صادفك أي مشكل بحسابك سوف يلغى أو يقفل من طرف الفيسبوك، وبالتالي يضيع عليك كل شيء في هذا التطبيق الذي ربطته بإيميل الفيسبوك. قلنا اضغط على انفيتيشن كود وأدخل الكود وسوف تربح 2000 نقطة. سوف تدخل يعني ها هنا في الكوينز، ثم تأتي هنا وتفعل تحت أسفل باي بال. إذا كان لديك باي بال سواء مفعل أو غير مفعل، يكفي أن يكون لك جيميل للباي بال تدخلها هنا وتربح 0.5 سنت وتفعل الإيميل أسفل. وبالتالي عند تفعيل الإيميل أسفل، إيميل الذي تسجلت به سواء جيميل كما قلنا أو إيميل عن طريق الفيسبوك، إذا كان حسابك يعني محمي جدا على الفيسبوك فلا ليس هناك مشكل. طريقة الحصول على النقاط كيف هي؟ سوف نرجع إلى درجنا إلى الوراء. كما تلاحظون هنا أسفل لدينا بونس. هذا البونس نتحصل به على النقاط كل يوم، تعطينا العجلة سبين نضغط عليه. كما تلاحظون توداي سبين لدينا 10 سبينات أو 10 فرص لتدوير هذه العجلة والحصول على ريواس أو هدايا. إذن 10 طيلة اليوم، ما بين كل واحد وواحدة مدة زمنية قدرها تقريبا ربع ساعة. إذن نضغط عليها هكذا ستارت، تبدأ تدور العجلة، ثم كما تلاحظون حصلنا على ريوارد من 2000 نقطة. نضغط على كونفيرم وسوف يضاف معنا في حسابنا فوق إكسترا سبين. سوف لا يعطينا فرصة حتى تمر هذه الدقيقتين في العداد التنازلي في الدقيقتين، ثم نضغط عليها مرة أخرى حتى نكمل 10 فرص للعجلة في هذا اليوم. هذه الطريقة الأولى للتحصيل على النقاط. سوف نمر إلى الطريقة الثانية. الطريقة الثانية والتي أعتمدها أنا شخصيا هي الريفيرالز. أسفل ها هنا في قرب العجلة لدينا الريفيرالز. عند الضغط على الريفيرالز أنا أعتمد طريقة، فعند الضغط على Invite Now فإنك تشارك مع الأصدقاء الانفيتيشن تبعك، والكود ها هو كما ترون. هذا هو الكود الذي سوف ترسل لأصدقائك. عندما ترسل لهم هذا الكود تحصل أنت على 0.05 سنت. يعني لنفرض مثلا أرسلت إلى 600 شخص فسوف تحصل على 30 دولار. 30 دولار ممكن سحبها. سوف نشرح طريقة السحب بعد قليل. هذه الانفيتيشن كود كما تلاحظون هنا invite first friend earn $3.
إذا دعوت شخص ما وتتبع هذه الطرق الثلاثة، الطريقة الأولى والطريقة الثانية والطريقة الثالثة. الطريقة الأولى share code friend، يعني ترسل له الكود، هذا الكود الذي يظهر أمامكم منتهي بصفر، تضغط على copy وتنسخه وترسله للشخص عندما ينزل التطبيق، ويضغط على invitation code ويدخل هذا الكود، وينتقل إلى ستيب الثاني والخطوة الثانية. تحصل أنت على نقاط وتحصل على ريواردز بمقدار 0.5 دولار. والستيب الثالث يجب أن يفعل الإيميل تبعه ويفعل الإيميل الباي بال. عندما ينتهي من هذه الخطوات الثلاثة أنت سوف تتحصل على 3 دولار بالكامل. كما قلنا كيف نحصل على النقط أو كيف نجمع النقط عندما تنتهي لنا فرص جمع النقط، فهذه أنسب طريقة هي invitation code أو invite now من الريفيرالز. تدعو ريفيرالز عن طريق هذا التطبيق لكي يتسجلوا معك، وعندما يتسجلوا سوف تحصل على كل شخص على نقط، تجمع النقط. إذن طريقة التطبيق هي أنك مباشرة عند الضغط على invite now ينفتح معك بارتاج أو شير، تضغط مثلا على تليجرام، تفتح التليجرام ثم ترجع دون أن ترسل لأي شخص. عندما تفتح وترجع انظر حصلنا على 59 نقطة confirm، تمت إضافتها في مجموع النقاط الذي نتحصل عليه في الداشبورد. بنفس الطريقة مرة أخرى invite تليجرام، ندخل ونسكر دون أن نرسل أي شخص، نرجع أدراجنا انظروا 246 نقطة confirm. بهكذا نجمع النقاط. عند جمع النقاط كما تلاحظون هنا لدي أنا الآن 24631 نقطة. كيف أحول هذه النقط إلى كاش باك أو إلى دولارات؟ هذا سؤال سوف يطرحه الكثير. إذن طريقة التحويل هي جد سهلة. أنا أعتمد هذا كما تلاحظون لدينا أربع فرص للربح. الفرصة الأولى هي نيو سوبر، الثانية لايف سكور، والثالثة سوبر كاب، والرابعة سوبر بوكر. أنا أدخل إلى سوبر كاب. عند الدخول إلى سوبر كاب تضغط عليه بهذه الطريقة. كما تلاحظون هنا مباريات، ننتظر حتى تنتهي هذه السيمي فينال. يعطيك دورة من 8 فروق كل فريقين مع بعضهما، وينتهي بهم إلى السيمي فينال والفينال. أنت ماذا يتوجب عليك؟ تضغط على تختار فرقتين، مثلا هذه الفرقة الأولى مع الفرقة الثانية، تخمن تخمين مثلا. انظروا كيف سوف الآن هذا الفريقين يمران إلى الفينال أو دور النهائي. كما تلاحظون انظروا الأشخاص الذين يساهمون بمبالغ ويخمنون، مثلا يساهم بمبلغ من هذه النقط، مثلا 2000 ابتداء من 2000 نقطة، 4000، 6000، وسوف يكون الربح لك إذا ربحت هذه الفرقة. تخمن مثلا إذا كان هذه الفرقة سوف تربح، إذا ربحت الفرقة فسوف تتحصل. الآن كما ترون الماتش أو المباراة في طور، هي مباراة فيرتويال ليست حقيقية. كما تلاحظون الفريق الثاني رابح ب3 أهداف مقابل هدفين. إذا مانشستر سيتي هو الذي ربح في هذه الدورة. إذا الآن سوف تبدأ دورة جديدة سوف نبدأ معها. انظروا الناس، كل الأشخاص المتواجدين الآن على الموقع كل واحد والعداد هنا التنازلي لبداية الماتش أو لبداية الدورة بقي له 10 ثواني. نحن قبل أن ينتهي هذا العداد ندخل مثلا ننظر مثلا في هذا الفريق، نرى أن كرواتيا ساهم عليه كثير، سوف أدخل أنا ب 4000 وأنتظر. إذا الآن سوف يبدأ الماتشات سوف تنطلق، الماتشات الأربعة. أنا ألعب على الماتش الثالث لكرواتيا. وهنا المباراة الثالثة، عفوا المباراة الثانية. إذن خسرت وفلسطين ربحت كرواتيا، وبالتالي راح علي مثلا هذا. إذن في الدور النصف النهائي كما ترون هنا رشا مع فلسطين، سوف قبل أن ينتهي العداد سوف أدخل ب 8000 أو 10000 نقطة. عندما كل واحد أكثر مساهمة على تخمين على فوز لروسيا.
انظروا سوف تبدأ المباراة. ستارت جيم. سوف تبدأ المباراتين معا. إذا روسيا لحد الآن تعادل 0 لمثله. ننتظر قليلا. إذا روسيا غلبت، وبالتالي ربحت أنا 15,000 نقطة. إذا هذه طريقة الربح. وعند ربحك لأي مباراة يعني التطبيق يعطيك 0.05 سنت محولها لك. هذا الربح يحولك تربح منه النقط لكي تستغلها فيما بعد في تخمينات أخرى، وبالتالي تربح 0.5. إذا لعبت 20 مباراة اليوم، إذا الآن قبل الفينال أو النهائية سوف تبدأ. أنتظر إلى حين مباراة أخرى. انظر كم كان لدي في الوالد تبعي للكوين، كانت 24. الآن ربحت 2000 نقطة. وإن يكون لك يعني ثقافة رياضية ناقصة، فأنت تتبع التخمينات التي سبق وأن دخل إليها الأشخاص الذين يتواجدون على التطبيق الآن. نابولي ممكن أن تربح. سوف أدخل ب10,000 كن أعوض الخسارة. كما تلاحظون، إذا كانت لديك ثقافة رياضية حول الدورات أو المنتديات التي تعرف يعني قوة الفرق، فيمكن أن تربح الشيء الكثير من هذه التخمينات، وبالتالي يتحول لك الأرباح إلى دولارات، وبالتالي تحصل على نقاط كثيرة لكي تلعب فيما بعد. هذه طريقة تحويل النقاط إلى دولارات. عندما نربح نذهب إلى الميشن ها هنا أو الميسيون، نضغط عليها. وعندما نضغط عليها كما تلاحظون لدي أنا $1.95، وبالتالي حصلت على بلاي. لعبت 5 مباريات، فبالتالي سوف أحصل على جراد بلاس 2، يعني الليفل مستوى سوف أزيد منه. وكما تلاحظون لدي في الكوينات 231. عندما تلعب 5 ماتشات فيعطيك 8,000 نقطة. كيف نحصل عليها؟ بالضغط على كولكت، جمع. عند الضغط على كولكت تمت إضافة 8,000 إلى النقاط. وممكن كما ترون في أسفل ها هنا، لعبت مباريات قبل قليل حصلت على 0.5، ولعبت مباراة من الجيم 150 حصلت على 0.10 سنت، ولعبت مباراة أخرى حصلت فيها على 0.20 و0.5 و0.5. إذن بهذه السنتات ممكن أن تجمع الكثير والكثير. إذن هذه فرصة الثانية لتحويل النقط إلى كاش. ثم الطريقة ممكن أن تجمع منها المال الكثير، وهي دعوة الأصدقاء عبر طريقة الريفيرال، دعوة التسجيل إلى أصدقائك أو في مجموعات الفيسبوك أو مجموعات الانستغرام. إذا كانت هذه الطرق كيف نحصل على الربح بالضغط على البونس وبالضغط على الريفيرالز ومشاركة رابطك أو رابط دعوتك مع الأصدقاء أو كود دعوة مع الأصدقاء التي تتعرف عليهم. ورأينا كيف نحول يعني النقط إلى عن طريق المباريات سوبر كاب. أنا يعجبني هذا لأنه سريع. مباريات تعطيك فرص للربح إذا كنت لديك ثقافة رياضية كبيرة. وهناك سكور جيم، هوت سكور جيم. هذا الهوت سكور جيم سوف نشرحه قليلا. هي مباريات هناك من الآن يعني بدأت، وهناك من ستبدأ في وقت لاحق. كما ترون أنا هنا لدي، عندما ترونها هنا فولو، يعني لدي استثمار في هذا، تخمين في هذا الماتش. هذا الماتش هو نابولي يعني VS روما. الأول نابولي هو الفريق. إذا خمنت مثلا ضغطت على هذا الفريق مثلا وطلبت مثلا عند الهوم يعني الفريق المضيف. الفريق المضيف هو نابولي. إذا ربح هذا الفريق المضيف فأنت مثلا استثمرت 10,000 كوين وربح هذا الفريق، فسوف تربح أنت 1.85 من المبلغ المستثمر أو من الكوينات التي استثمرتها. وعند التعادل الدراو سوف تربح 3.65% من الكوينات التي وضعتها. أما الفريق الثاني هو البعيد وي، سوف تربح 4.4% من المبلغ الذي مثلا استثمرته، الذي هو عبارة عن كوينات
أو نقط في هذا الماتش. وعندما ينتهي هذا الماتش تعرف على متى سوف يبدأ. نضغط على هذه الرسالة، وكما ترون هنا أنا مستثمر ستيك 6000 نقطة. إذا ربح هذا الفريق الذي لعبت من شأنه مثلا نابولي، فسوف تضاعف لي هذه 6000 وأربح توين 24885 كوين. الريزولت ليس لم يتم بداية الماتش، بقي له 4 ساعات، وهو نابولي vs روما. ننتظر إلى أن ينتهي. تعمل ويندراو أو تستخلص الأرباح ديالك، وسوف تذهب مثلا إلى هنا تضغط على الكاش باك. وكما تلاحظون طريقة استخراج الكاش تبعك أو تحويل الأموال الربحية. أشرح لك هنا الموقع، يعني أول استخراج أو أول استخلاص لأرباحك عندما تصل إلى $10، عندما تكون يعني فيرست يوزر، أول مرة تستعمل هذا التطبيق. فعندما تصل أرباحك إلى $10 ممكن أن تضغط عليها هنا وتضغط على confirm. عند الضغط على confirm يطلب منك هنا يقول insufficient balance، يعني لم تصل إلى $10 بعد، ويطلب منك أن do task، يعني عمل مهمات، سواء يعني انظر إلى الادز لكي تحصل على مبالغ مالية، أو invite عن طريق الريفيلر. إذا كان هذا هو شرحنا لهذا التطبيق بالتفصيل. أتمنى أن كنت توفقت في شرح مجموعة من الأدوات الموجودة على هذا التطبيق. أتمنى لي الاجتهاد في هذا التطبيق، وخاصة كود الدعوة. عندما يصلكم كود الدعوة الخاص بي وتدخلوا وتربحون 1000 نقطة، سوف تنهجون نفس الطريقة، سواء بتشير هذا الفيديو مع أصدقائكم. ولا تنسوا عند تشير هذا الفيديو أن ترسلوا رابط دعواتكم أنتم، وليس رابط دعوة الذي يخصني أنا، لكي يتسجل بها ذلك الشخص وتربح أنت 0.05 سنت، أو تسوي شرح من طرفك أنت وتشرح فيه الأصدقاء. من الأحسن تسوي أنت بنفسك، وإن تعذر عليك الأمر فلا مشكل أن ترسل هذا الفيديو يعني شرح مبسط لهذا التطبيق الجميل والصادق. وهناك الكثير من الأشخاص الذين يربحون عليه، وبالإثباتات سوف أرسل لكم إن شاء الله في الأسبوع المقبل إثبات السحب الذي يخصني. إذا دمتم في أمان الله، على أمل اللقاء بكم في شرح آخر من شرح دورة الربح من الإنترنت للمبتدئين. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.